coupling reactions. Coupling reactions in our bodies, the conversion of metabolite A to metabolite B with the release of a free energy is coupled to another reaction in which free energy is required to convert metabolite C to D. اللي نقصده بتفاعلات الاقتران أو ما نسميها بالcoupling reactions إنه التفاعل اللي يتضمن ميتابولايت A حتى يتحول إلى ميتابولايت B لا يتم هذا التفاعل إلا إذا اقترن بتفاعل آخر اللي هو تحول الميتابولايت C إلى D. Many coupled reactions use ATP to generate a common intermediate. This reaction may involve ATP cleavage, that is the transfer of phosphate group from ATP to another molecules. اللي لاحظوا أنه تفاعلات الاقتران عادة تقترن مع تفاعلات تحول ال ATP إلى ATP plus inorganic phosphate أو بالعكس تقترن مع تفاعل ال ADP مع ال inorganic phosphate حتى يعطينا ال ATP. ناخذ example على ال coupling reactions اللي هي ال first step بالجلايكوليسيس اللي أخذناها تحول الجلوكوز إلى جلوكوز 6 phosphate in the presence of ATP. فحتى يتحول الجلوكوز إلى جلوكوز 6 فوسفات فراح يكون هون الجلوكوز هو الميتابولايت A والجلوكوز 6 فوسفات هو الميتابولايت B. نلاحظ أنه هذا التفاعل لا يمكن أن يتم لأن الدلتا جي اللي هو راح تكون بوزيتيف فيحتاج إلى إنرجي حتى يتحول، فلازم يقترن بتفاعل آخر اللي هو تحول الأدينوسين ترايفوسفات إلى أدينوسين دايفوسفات بلس inorganic فوسفات. فبهالحالة الانورجانيك فوسفات راح ترتبط مع السبستريت اللي هي الجلوكوز حتى تتحول إلى جلوكوز 6 فوسفات. ATP allows the coupling of thermodynamically unfavorable reactions to favorable ones. The phosphorylation of a glucose to glucose 6 phosphate, the first reaction of a glycolysis, is highly endergonic and cannot proceed under physiologic conditions. فنلاحظ أنه هذا السلايد راح يوضح لنا بصورة أكثر الكابلينج رياكشنز اللي هو ممكن أن يحول ال unfavorable reactions إلى favorable reactions. فمثل ما أخذنا بالفيرست ستيب بالجلايكوليسيس اللي هي تتضمن الفوسفوريليشن للجلوكوز إلى الجلوكوز 6 فوسفات، وقلنا أنه الدلتا جي لهذا الرياكشن راح تكون بوزيتيف فلا يمكن أنه يتحول الجلوكوز إلى جلوكوز 6 فوسفات إلا إذا اقترن بتفاعل آخر اللي هو لازم يكون بهالحالة إكسرجونيك اللي يتضمن هيدروليسيس للتيرمينال فوسفات لل ATP حتى يتحول إلى ATP بلس inorganic فوسفات. بهالحالة راح تكون الأورجانيك فوسفات ترتبط مع السبستريت اللي هي الجلوكوز ويتحول إلى جلوكوز 6 فوسفات. To take place, the reaction must be coupled with another more exergonic reaction such as the hydrolysis of terminal phosphate of ATP. When step 1 and step 2 are coupled in a reaction catalyzed by hexokinase, phosphorylation of glucose readily proceed in a high exergonic reaction that under physiologic condition is irreversible. إذن بهالحالة تحول الجلوكوز إلى جلوكوز 6 فوسفات راح يكون irreversible والدلتا جي راح تكون بهالحالة نيجاتيف. السبب ليش نيجاتيف؟ لأنه قلنا لازم ناخذ المجموع الجبري للدلتا جي للستيب 1 and ستيب 2 اللي هي ستيب 1 راح تكون الدلتا جي بلس 13.8 ودلتا جي للستيب الثانية راح تكون ماينس 30.5. فنلاحظ أنه ال 30 هي أكثر من ال 13 والإشارة إذن بالنهاية راح تكون نيجاتيف. إذن الدلتا جي لتحول الجلوكوز إلى جلوكوز 6 فوسفات بالنهاية راح تكون نيجاتيف. Many activation reactions follow this pattern. Other reactions lead to ATP synthesis by transfer of phosphate from an energy-rich intermediate to ADP forming ATP.
نلاحظ أنه النوع الآخر من الكابلينج رياكشنز هو تكون ال ATP نتيجة انتقال مجموعة الفوسفات من المركبات اللي تكون غنية بالطاقة، راح تنتقل إلى ال ATP حتى يتكون لنا ال ATP. وهذا ما لاحظناه بالجلايكوليسيس وبالستريك أسيد سايكل بخطوات سميناها بالسبستريت ليفل فوسفوريليشن، اللي تتضمن ال transfer of phosphate group from a very high energy compound to ATP حتى يتكون لنا ال ATP. والخطوات اللي أخذناها اللي هي خطوتين بالجلايكوليسيس، اللي هي تحول 1-3 بس فوسفوغليسيريت إلى 3 فوسفوغليسيريت، والإنزيمز اللي حفز هذا التفاعل هو فوسفوغليسيروكاينيز. وكذلك الخطوة الأخرى بالجلايكوليسيس اللي هي تحول الفوسفوإينول بايروفيت إلى بايروفيت in the presence of pyruvate kinase، وحصلنا أيضا من خلاله على ATP. وخطوة واحدة بالستريك أسيد سايكل أيضا سميناها بالسبستريت ليفل فوسفوريليشن، اللي هي تحول السكسينال كوإنزيم A إلى succinate in the presence of succinate thiokinase as enzyme. فنلاحظ أنه هذا example على السبستريت ليفل فوسفوريليشن، بالإضافة إلى خطوة أخرى اللي هو تحول الكرياتين فوسفيت إلى كرياتين، ينتج عن هذا التحول تكون ال ATP. نلاحظ أنه هذا الفيجر يوضح لنا ال coupling of exergonic to an endergonic reaction. فنلاحظ انتقال free energy from an exergonic to an endergonic reaction via a high energy intermediate compound. ATP as an energy carrier. In order to maintain living processes, all organisms must obtain supplies of free energy from their environment. Generally, human beings obtain energy by coupling their metabolism to the breakdown of complex organic molecules in their environment. ATP plays a central role in the transfer of free energy from the exergonic to endergonic reactions. طبعا الكائنات الحية حتى تحافظ على الليفينج بروسيس لازم تحصل على الانرجي من الانفايرومنت، وممكن انه تحصل عليها من البريك داون للأورجانيك مولكيولز. وال ATP هنا راح يلعب دور كبير في نقل الطاقة من الإكسرجونيك رياكشنز اللي هي أمثلها بالكاتابوليك باثوي إلى الأندرجونيك رياكشنز اللي تتمثل بالأنابوليك باثوي. Reactions or processes that have a large positive delta G, such as moving ions against a concentration gradient across a cell membrane, are made possible by coupling the endergonic movement of ions with a second spontaneous process with a large negative delta G, such as the hydrolysis of adenosine triphosphate. طبعا عندنا البروسيسز العمليات اللي تكون بيها دلتا جي موجبة مثل الموفينج ايونز، طبعا هاي لازم تحتاج أو تقترن بتفاعلات تكون بيها الدلتا جي سالبة، مثل عندنا تحلل الأدينوسين ترايفوسفيت إلى ADP plus inorganic phosphate. هذا الشكل يوضح لنا جزيئة الأدينوسين ترايفوسفيت اللي تتكون من الأدينوسين ويرتبط بثلاث مجاميع من الفوسفيت جروبس، والأدينوسين يتكون من الأدينين والرايبوز اللي هو السكر الخماسي. 3 phosphoryl groups are sequentially linked to the fifth position of a ribose moiety via the phosphoester bond followed by 2 phosphoanhydride bond. طبعا الآصرة اللي تربط الرايبوز مع مجموعة الفوسفات أسميها phosphoester bond، أما الآصرة اللي تربط مجموعة الفوسفات مع بعضها أسميها phosphoanhydride bond. Two terminal phosphoryl groups, I mean the gamma and beta phosphoryl groups, are involved in phosphoric acid anhydride bonding and are designated as energy-rich bonds or أسميها بالhigh energy bonds. فراح نرمز له بهذا الرمز
بمعنى أنه لو أعمل لهذه الآصرة هيدروليسيس راح تنطينا كمية من الإنرجي. نلاحظ أنه هذا الفيجر يوضح لنا الهاي إنرجي فوسفيت بونز للأدينوسين تراي فوسفيت. فقلنا أنه الأدينوسين تراي فوسفيت راح يحتوي على آصرتين من الهاي إنرجي فوسفيت بونز، يعني بمعنى أنه ممكن هاي الآصرة أعمل لها هيدروليسيس وأحصل منها على الإنرجي. فنلاحظ أنه فقط ارتباط مجموعة فوسفيت مع مجموعة فوسفيت أخرى ممكن أنه تكون لنا هذه الآصرة اللي تكون غنية بالطاقة. If one phosphate is removed, adenosine diphosphate is produced. If two phosphates are removed, adenosine monophosphate results. The standard free energy of hydrolysis of ATP to ADP delta G naught is approximately minus 7.3 kilocalorie per mole. Because of this large negative delta G naught, ATP is called a high energy phosphate compound. The second reaction adenosine diphosphate ممكن أنه يتحول إلى أدينوسين مونوفوسفات، أنه راح ننتزع جزيئات فوسفات أخرى من الأدينوسين دايفوسفات حتى يتحول إلى أدينوسين مونوفوسفات plus inorganic phosphate is of less biological importance than the ATP to ADP hydrolysis. نلاحظ أنه إذا زلنا جزيئة فوسفات واحدة من الأدينوسين ترايفوسفات راح يتحول إلى أدينوسين دايفوسفات plus inorganic phosphate، وإذا زلنا جزيئتين من الفوسفات من الأدينوسين ترايفوسفات راح يتحول إلى أدينوسين مونوفوسفات plus بايروفوسفات. البايروفوسفات أقصد بينه أنه هو مجموعتين من الفوسفات مرتبطة مع بعضها. إذا مجموعة واحدة من الفوسفات راح أسميها inorganic فوسفات، لكن إذا زلنا مجموعتين من الفوسفات راح أسميها بايروفوسفات. نلاحظ أنه الدلتا جي نوت لتحلل ال ATP إلى ADP راح يعطينا ماينس 7.3 كيلو كالوري بر مول. نلاحظ أنه الدلتا جي هون تكون ماينس إذا التفاعل هو إكسوثيرميك، فيكون irreversible. وكذلك ال ATP ممكن أن نسميه من المركبات الغنية بالطاقة High Energy Phosphate Compounds. السبب ليش؟ لأنه يحتوي على أواصر غنية بالطاقة، يحتوي على High Energy Bond. هاي البوند ممكن أنه نعمل لها هيدروليسيس وتنطيني كمية من الطاقة. ATP act as energy transporter. It can provide energy through hydrolysis and release of phosphate groups to force inorganic reactions to take place to provide mechanical energy, for example muscle movements, and heat energy to maintain body temperature. اعتبرنا ال ATP هو من المركبات الغنية بالطاقة ويعتبر هو ناقل للطاقة. السبب اعتبرنا أنه ناقل للطاقة لأنه يحتوي على دلتا جي تكون عالية، فممكن أنه ينقل مجموعة الفوسفات من الهاي انرجي فوسفات كومباوندز إلى اللو انرجي فوسفات كومباوندز. It is also possible to go directly from adenosine triphosphate to adenosine monophosphate by cleaving a pyrophosphate group, but the produced energy for such reaction is only minus 7.7 kilocalorie per mole. لاحظ أنه إذا تحول ال ATP ممكن أنه يتحول مباشرة إلى أدينوسين مونوفوسفات، وبهالحالة دلتا جي أيضا راح تكون ماينس وراح تعطينا 7.7 كيلو كالوري per mole. Note 1. Not only ATP act as energy transporter, but other nucleotides also can play the same function like GTP and UTP and produce the same energy as ATP. يعني ليس فقط ال ATP هو اعتبرناه أنه ناقل للطاقة فقط، ولكن ممكن أنه ال GTP، ممكن أنه ال UTP، ال CTP أيضا ممكن أنه نعتبرها من نواقل الطاقة. Note 2. In our bodies there are different high energy molecules that when catalyzed can yield energy to be transported to the sites of utilization by ATP، وهذا ما سميناه بالsubstrate level phosphorylation. نلاحظ من هذا الفيجر يوضح لنا جزيئة الأدينوسين ترايفوسفات اللي مرتبطة بثلاث جزيئات
من الفوسفات فيحتوي الأدينوسين ترايفوسفات على عنصرتين اللي هي تكون غنية بالطاقة ورمزنا له بهذا الرمز. فعندما نعمل هيدرولايز الأدينوسين ترايفوسفات راح يطلع لنا أدينوسين دايفوسفات اللي يحتوي بدوره على عنصرة واحدة غنية بالطاقة. أيضا ممكن أنه يحصل لها هيدرولايز ونحصل على الأدينوسين مونوفوسفات اللي يرتبط بالأدينوسين. نلاحظ من هذا التيبل يوضح لنا قيمة دلتا جي نوت لعدد من المركبات اللي تكون غنية بالطاقة. ونلاحظ أنه اللي يتوسط هذا الجدول هو تحول الأدينوسين ترايفوسفات إلى أدينوسين دايفوسفات بلس إن أورجانيك فوسفات، وقيمة دلتا جي نوت اللي هو هي ماينس 7.3. طبعا هاي مطلوبة للحفظ. دلتا جي نوت لتحول الأدينوسين ترايفوسفات إلى أدينوسين دايفوسفات بلس إن أورجانيك فوسفات. ولازم نعرف أنه الأدينوسين ترايفوسفات يتوسط الجدول، ولازم نعرف المركبات اللي تكون أعلى بالجدول، أعلى من تحول ال ATP إلى أدينوسين دايفوسفات، والمركبات اللي هي تكون أسفل تحول الأدينوسين ترايفوسفات إلى أدينوسين دايفوسفات. بالنسبة للمركبات اللي تكون أعلى بالجدول، أعلى من تحول الأدينوسين ترايفوسفات إلى أدينوسين دايفوسفات، هي المركبات اللي سميناها بالهاي إنرجي فوسفات كومباوندز. هاي المركبات تحتوي على مجموعة فوسفات تكون غنية بالطاقة. ممكن أنه تنتقل مجموعة الفوسفات اللي مرتبطة بهذه المركبات تنتقل إلى الأدينوسين دايفوسفات وتتحول إلى أدينوسين ترايفوسفات المتمثلة بالفوسفوينول بايروفيت والكربومايل فوسفات و1,3 بسفوسفوغليسريت كرياتين فوسفات والأدينوسين ترايفوسفات عندما يتحول إلى أدينوسين مونوفوسفات بلس بايروفوسفات. أيضا هذه البايروفوسفات ممكن أنه يحصل لها هيدرولايز لهذه البوند وتنتقل مجموعة الإن أورجانيك فوسفات إلى الأدينوسين دايفوسفات وتتحول إلى ال ATP. أما بالنسبة للمركبات اللي هي أسفل الجدول اللي هي تحت تحول الأدينوسين ترايفوسفات إلى أدينوسين دايفوسفات، هاي المركبات ممكن أنه نحصل عليها عندما ننقل مجموعة الفوسفات اللي مرتبطة عندما يتحول الأدينوسين ترايفوسفات إلى أدينوسين دايفوسفات بلس إن أورجانيك فوسفات. فهذه الإن أورجانيك فوسفات ممكن أنه ترتبط بالسبستريت ونحصل على الجلوكوز 1 فوسفات، أو نحصل على بايروفوسفات أو فركتوز 6 فوسفات أو جلوكوز 6 فوسفات أو جليسيرول 3 فوسفات. إذن هذه المركبات راح أسميها تحتوي على low energy phosphate compounds. High energy phosphates act as the energy currency of the cell. ATP is able to act as a donor of high energy phosphate to form those compounds below it in table 11.1. Likewise, with the necessary enzymes, ADP can accept high energy phosphate to form ATP from those compounds above ATP in the table. In effect, an ATP-ADP cycle connects those processes that generate phosphate to those processes that utilize phosphate. لاحظنا بالشريحة السابقة أنه بالجدول عندنا مركبات تقع بالأعلى، وقلنا أنه هاي من المركبات سميناها الغنية بالطاقة، تحتوي أو ترتبط بمجموعة فوسفات. ممكن أنه هاي مجموعة الفوسفات المرتبطة بهاي المادة الأساس أنه يحصل له هيدرولايز وترتبط بالأدينوسين دايفوسفات ونحصل على الأدينوسين ترايفوسفات. وبنفس الوقت الأدينوسين ترايفوسفات بهالحالة راح يكون ككارير للفوسفات، ممكن أنه ينقل مجموعة هاي الفوسفات المرتبطة بينه إلى مركبات أخرى حتى يحولها إلى مركبات مرتبطة بمجموعة فوسفات. This occurs at a very rapid rate since the total ATP pool is extremely small and sufficient to maintain an active tissue for only a few seconds. نلاحظ من هذا الفيجر يوضح السايكل اللي هي ATP-ADP
سايكل. تتضمن هذه السايكل ارتباط مجموعة الفوسفات اللي تكون مرتبطة بالمركبات اللي تكون غنية بالطاقة اللي سميناها بالهاي انرجي فوسفات كومباوندز. تكون هاي المركبات مرتبطة بمجموعة فوسفات. هذه مجموعة الفوسفات تحتوي على آصرة تكون غنية بالطاقة، ممكن انه يحصل لها هيدرولايز وترجع هاي الفوسفات ترتبط مع ADP ونحصل على ال ATP. هذه المركبات الغنية بالطاقة اللي سميناها بالسبستريت ليفل فوسفوريليشن اللي متمثلة بالفوسفوإينول بايروفيت، السكسينال كوإنزيم أي 1,3 بسفوسفوغليسيريت، والأكسيديتيف فوسفوريليشن، والكرياتين اللي مرتبط بالفوسفات سميناه بالكرياتين فوسفات. كل هاي المركبات ممكن أنه تهب مجموعة الفوسفات المرتبطة بها إلى ال ADP ونحصل منها على ال ATP. هسه بدورة ال ATP ممكن أنه تهب مجموعة الفوسفات المرتبطة بها إلى مركبات أخرى وتهب لها مجموعة الفوسفات. فمثلا راح يتكون لنا جلوكوز 6 فوسفات، أو جلوكوز 1 6 بسفوسفات، أو جليسيرول 3 فوسفات، أو other phosphorylation activation and inorganic processes. There are three major sources of phosphate taking part in energy conservation or energy capture. Number one, oxidative phosphorylation. The greatest quantitative source of phosphate in aerobic organisms free energy comes from respiratory chain oxidation using O2 within mitochondria. لاحظنا أنه أكبر كمية من الطاقة حصلنا عليها من الإلكترون ترانسبورت تشين والأكسيديتيف فوسفوريليشن، فحصلنا على 3 جزيئات من ال ATP بالنسبة لل NADH، وعلى جزيئتين من ال ATP بالنسبة لل FADH2. Number 2, glycolysis. A net formation of 2-phosphate results from the formation of lactate from one molecule of glucose generated into reaction catalyzed by phosphoglycerate kinase and pyruvate kinase. ولاحظنا انه بالجلايكوليسيس كان عندنا خطوتين ايضا حصلنا منها على ال ATP. الخطوة الاولى هي تحول 1,3 بسفوسفوغليسيرات إلى 3 فوسفوغليسيرات in the presence of phosphoglycerate kinase، وتحول الفوسفوإينول بايروفيت إلى بايروفيت in the presence of pyruvate kinase، وسميناها بالسبستريت level phosphorylation. Number 3, the citric acid cycle. One phosphate is generated directly in the cycle at the succinate thiokinase step. لاحظنا أنه بالستريك أسيد سايكل عندنا ستيب حصلنا من خلالها على الجي تي بي، واعتبرنا الجي تي بي هي ناقلة لمجموعة الفوسفيد أي ناقلة للطاقة، وهذه الخطوة سميناها بالسبستريت ليفل فوسفوريليشن اللي هي حولت السكسينال كوإنزيم أي إلى سكسينات in the presence of succinate thiokinase.